مفيش حد مننا ما سمعش عن حكايات النداهة والعالم الخفي اللي هي بتعيش فيه تحت الأرض. أغلب اللي كانوا عايشين في قرى مصر لازم بيأكدوا إن هم سمعوها أو شافوها، وكمان إنها كانت السبب في موت شخص قريب منهم. بس بداية ظهور قصة النداهة غريبة شوية. يقال إن الحكاية بدأت سنة 1850 في قرية من قرى مصر. كانت بتعيش بنت جميلة جدا، كل الناس كانوا مبهورين بجمالها. وفي يوم من الأيام لقوها مقتولة في أرض زراعية. انتشرت قصص كتيرة جدا إن روحها هترجع تنتقم من اللي كانوا السبب. وكمان الأمهات استخدمت الحكاية دي في تخويف الأطفال، إن اللي مش هيسمع الكلام روح البنت هتيجي وتاخده معاها تحت الأرض. حاجة كده زي حدوتة أمنا الغولة. بس ما نقدرش نقول إن هو ده سبب ظهور حكاية النداهة، لأن قصة النداهة أو سيدة الظلام موجودة في ثقافات وبلدان كتيرة جدا، زي قصة لارونا في إسبانيا، أسطورة الرعب اللي الأطفال بيخافوا منها، عن بنت بتظهر حزينة جدا على ضفة النهر، وأي شخص بيقرب منها بتقتله وترمي جثته في النهر. وأسطورة عروسة البحر في اليونان. اليونان عموما أكتر بلد مشهورة بالحكايات والأساطير، اللي منها أسطورة عروسة البحر اللي بتسحر البحارة بصوت غنائها الجميل. وفي كمان أسطورة كوشيساكي أونا في اليابان، ودي حكايتها صعبة شوية، بتحكي عن بنت جميلة قتلها زوجها وشوه وشها، وهي رجعت تنتقم من كل الرجال عموما، يا إما بالقتل أو بتشويه وشه. في الخليج العربي والإمارات واليمن اشتهرت أسطورة لشخصية اسمها الغولة، وأحيانا تانية بيقولوا اسمها أم الدويس. الشخصية دي عبارة عن واحدة جميلة جدا، بس رجلها بتشبه نوع من الحيوانات، وبتكون ماسكة في ايدها أداة حادة اسمها المنجل. وأخيرا من المغرب أسطورة عيشة قنديشة اللي ظهرت في مسلسل الكبريت الأحمر، ومثلت دورها الفنانة سيمون. في التراث المغربي عيشة قنديشة أكتر الشخصيات رعب، في اعتقاد إن مجرد النطق باسمها بس بيسبب لعنة للي بيقوله. حسب الروايات إن عيشة قنديشة هي شخصية حقيقية وأميرة أصولها من الأندلس، كانت موجودة في القرن الخامس عشر الميلادي. طردها البرتغاليين هي وعيلتها، وكان بيطلق عليها الكونتيسة عيشة، ويقال إن الكونتيسة تم تحريفها فيما بعد وبقت قنديشة. ويقال كمان إن هي تعاونت مع الجيش المغربي لمحاربة البرتغاليين انتقاما ليها ولأهلها، وبسبب مهارتها وشجاعتها اللي ظهرت ظن البرتغاليين إن هي مش بشر وإن هي من الجن. ويقال برضو إن قنديشة في اللغة المغربية القديمة معناها الجنية أو الشريرة. في اعتقاد كمان إن لغاية دلوقتي عيشة قنديشة لسه عايشة، لكن عموما في مختلف الدول اللي قلنا عليها، أو يمكن دول تانية كمان موجود عندهم حكايات عن سيدة الظلام، في كتير بيأكدوا إن هم فعلا شافوها. وتحديدا في مصر كل اللي شافها كان بيجمع إن هي فتاة جميلة بتلبس فستان أبيض، وبتظهر عند الترع أو الأراضي الزراعية، وظهورها دايما بيكون في وقت الليل. الفكرة كمان إن في حكايات تانية عن وجودها في أماكن مختلفة عن الترع والأراضي الزراعية، زي البحر اللي كتير مقتنعين إن في خطورة من نزول البحر بالليل أو مجرد إن حد يقرب منه، وتفسيرهم إن الجن بيسكن البحر. وحكايات كتير عن اختفاء وغرق أشخاص حاولوا النزول للبحر في فترة الليل. وزي كل الحكايات في الرأي اللي مش بيقبل وجود أي حاجة خارقة، وكان الرأي ده لأطباء علم النفس، وتفسيرهم للأشخاص اللي بيأكدوا إن هم سمعوا أو شافوا النداهة إن هو عبارة عن احتمالين. الاحتمال الأول إن هم مجرد أشخاص حابين يلفتوا الاهتمام ليهم عن طريق إن هم تعرضوا لخطر كبير زي خطر النداهة، لكن في الحقيقة إن كل حكاياتهم حكايات وهمية. الاحتمال التاني إن هم أشخاص بيعانوا من اضطرابات نفسية سببت حدوث هلاوس سمعية وبصرية خلتهم فعلا يتهيأ لهم إن النداهة موجودة فعلا وبتنده عليهم. كمان تفسير كل الجرائم اللي تم نسبها للنداهة إن هي كانت في الحقيقة جرائم قتل متعلقة بالطار اللي كان منتشر وقتها، وكانوا بيستغلوا قصة النداهة للهروب من العقاب مش أكتر. لكن لسه في لغاية دلوقتي أشخاص بتؤكد رؤيتهم للنداهة وإن هم مش بيعانوا من أي أمراض نفسية، وفي رأيهم إن حكايات النداهة قلت في الوقت الحالي بسبب زيادة الناس وقلة الأراضي المهجورة. فهل ممكن أسطورة النداهة كانت هدفها في البداية مجرد التخويف، لكن هي انعكست في النهاية وقلبت معاهم بجد؟ ولو هي فعلا حكاية وهمية، فإيه اللي سبب وجودها في أكتر من بلد وأكتر من ثقافة مختلفة وكمان بأشكال مختلفة؟ لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير، ومتنسوش تتفرجوا على الجزء الأول لعنة الفراعنة، هتلاقوا اللينك في صندوق الوصف. واعملوا سبسكرايب وفعلوا الجرس علشان يوصلكوا الفيديوهات الجديدة.